إلى الدنيا زهورا حلمنا، ظل الحياة ونعمة الفرقان. قرآن ربي في البكور رفيقنا، هو منهج في مركز الإتقان. جئنا إلى الدنيا زهورا حلمنا، ظل الحياة ونعمة الفرقان. قرآن ربي في البكور رفيقنا، هو منهج في مركز الإتقان. كل الصعاب تهون لحظة ختمه، يا لذة نشتاقها بتفاني. يا ماهرا بالآي تتلو تبتغي